Guglielmo Arena. Je suis de passeport italien, je suis d'éducation suisse parce que je suis né et grandi en Suisse. J'ai fait toutes mes bases footballistiques à l'université du sport de Macolin en Suisse. الموسمين الماضيين يعني حتى المراتب من الخمسه الاولى وان شاء الله يعني نحسنوا الترتيب هذا لما نكون يعني مع الثلاثه ولا الثلاثه الاوائل ان شاء الله. الحفاظ على معظم التعداد من الفارط وتدعيم الفريق بلاعبين كما قلت حتى 8 لاعبين دونك اللي راح يعطي اضافه للفريق. Les anciens joueurs سهلوا لنا بزاف الاندماج بارتي لا سيمان الاولى كنا كوم اون سيل فامي برسك لي جوار اللي راهم هنا كامل نعرفوهم كاين اللي لعبنا كثر عليهم كاين اللي لعبنا معاهم